بلا شك غادي تكون شفتي شي commentaire بحال هذا وغادي تقول هاد ال admin في شكال. هاد الاستراتيجية ولاو كيديروها les marques مؤخرا، وهذه ما كتعنيش باللي ال admin مسالي وغير كي commenter، ولكن كتدخل في اطار انها كتخلي ال brand اكثر انسانيه واكثر تقربا للجمهور ديالها. بحال المثال اللي عطينا حنايا، inDrive كتلقاه دير commentaire في اي فيديو اللي غادي viral. وهنا الاختيار ديال ال contenu اللي غادي يديروا فيه ال commentaire ما كيكونش بالصدفه، وانما كيدرسوه وكيعرفوا بلي هذا ال contenu غادي يظهر للفئه المستهدفة ديالهم، وهذا الشيء كيعاونهم انهم يزيدوا في la visibilité ويزيدوا نشروا ال brand ديالهم. غير هو الطريقة ديال ال commentaire وال message كتختلف من brand ل brand على حسب ال positionnement ديال ال brand، المكانة ديالها، الفئة المستهدفة والجمهور. قبل ما دير commentaire فحاول تبعد على دوك الميساجات ديال دعموني، انا كنبيع ال produit فلان فلاني، انا كندير ال service فلان فلاني. فهنا خاصك تكون ذكي وتخلي ال brand تكون قريبه للناس وتكون كدوي باللغة ديال الفئة المستهدفة ديالك. وفي الاخير، اشنو بان لك في هذه الاستراتيجي؟ واش مزيانه ولا لا؟ جاوبني بصراحة في ال comment.